عودها زي الخيزران مشدود، خطوتها واسعة عنيفة، ليها دبيب على الأرض بتخانق الجلابية اللي مش لاحقة رجليها. قسمت الدنيا بينها وبين أختها، سابت الحنية والحواديت والضحك ودموع النشوق، وشالت الهم وموت ولادها والوحدة وليالي البرد من غير أنيس ولا فارس. طعم الحياة لما بيولي جبان وخسيس. شدت الطرحة مش لفة الوش والرقبة زي المحارب، مشدودة على القورة مرمية في طفيرة معقوصة على ظهرها، ما تجرؤش تتمرجح. وليها في النقوزة باع، وفي المعركة نبوت في الجو بيوجوج زي 2000 جن يملكهم من 6 جزية دراع، وينادي زي اللي بينادي على النبق والجميز وعلى الورور بصوت حنين يدوب يسمعه الشاري، بصوت حنين عمره ما يداري انه ببساطة حزين. عينيها بتولد دموع وعند وزكاوة، عمره ما طالها الزمن مهما كان غبي وقاسي. ايديها زي الشقة خشنة عاليابس، يحضن سلامها ايدينا ويدفي، تسمع سؤالها بيتردد ليه يا شمس تصاحبيني وتسقيني سمرتي في لونك، ليه يا شمس مجففة عودي ونورك في شعري زي القمح بضفاير، وانا الجزية وليا بميت راجل، انا فلاحة من عزبة فركت كعبي 5 اميال، مالكة القمح وبدري، مالكة القطن وايامه اللي بتعدي، انا بنتك انا امك انا اللي في الكبر خالة، انا الجزية وولد عمي ابو زيد هلال.